اتصال تليفوني من الباحث الاقتصادي الاستاذ احمد ابو علي، هيشرح لنا بعض الارقام الوارده فيها. صباح الورد يا استاذ احمد. صباح الورد يا استاذ محمد. صباح الورد يا استاذ احمد، تحياتي ليكم ولكل الساده المشاهدين. صباح الورد عليك استاذ احمد، عايزين نترجم الارقام دي، شايفها ازاي؟ هو يمكن خليني اقول لك في البدايه يا استاذ محمد انه مشروع الموازنه العامه في كل عام مالي بيعكس دايما توجهات الدوله وحرصها على مدى تحقيق مجموعه من المعايير الاجتماعيه، يمكن من الناحيه الاقتصاديه اللي بتتم المواطن في المقام الاول. لكن يمكن موازنه 2021 تحديدا يعني عكست اكثر من معيار، كان من اهمها طبعا انه الدوله ماضيه في طريقها فيما يتعلق باستكمال مسيره الاصلاح الاقتصادي والاجتماعي، وانه في رغبه جاده من جانب الدوله ممثله في وزاره الماليه لتقليص معدلات الدين العام والعجز الناتج المحلي الاجمالي، وايضا تعزيز بنيه الاقتصاد من خلال تحفيز التصدير وتشجيع الصادرات ودعم الاستثمار، وايضا الدعم الموجه للطبقات الاجتماعيه الاولى بالرعايه. يمكن انه لو احنا جينا شفنا الارقام دايما علشان تقدر توضح حجم التغير الحادث في اي موازنه، بتقارنها بموازنه العام الحالي. يعني احنا بنتكلم على الموازنه ل 2021 العام المالي القادم، فاحنا بنقارنها ببنود الموازنه بالعام الحالي. احنا لما نيجي نتكلم على انه الاجور حصل فيها زياده بحوالي 335 مليار جنيه في العام الموازنه الجديده، يعني نتكلم على زياده بتقدر بحوالي 11.3% عن العام المالي الحالي. يعني حوالي المرتبات زادت 30 مليار يا استاذ احمد. بالظبط كده يا استاذ احمد، تحديدا يعني هذا الرقم. بتتكلم على مخصصات المعاشات، بتتكلم على انه زياده حوالي 19 مليار جنيه. مشروعات الاسكان الاجتماعي لاقت دعم بحوالي 5 طب خليني مليار. في المعاشات زادت 19 مليار عشان القوانين اللي اقرها سياده الرئيس، دي حاجه، والحاجه الثانيه اعتقد في قسط في الموازنه دي لرد فلوس المعاشات، صح كده؟ بالظبط يا فندم، يمكن حوالي 170 مليار جنيه، ده هيكون قيمه القسط الثاني من اموال صناديق المعاشات اللي هيتم ردها لاصحاب المعاشات خلال الفتره او العام المالي الجديد ان شاء الله 2021. يمكن كمان كان في حوالي 7 مليار جنيه لمسانده الصادرات ودعم التصدير. كمان في نسبه زياده في الاستثمارات الحكوميه بحوالي 280 مليار جنيه و700 مليون، بتتكلم على حوالي نسبه زياده تحديدا في هذا البند حوالي 64% عن العام المالي الحالي. يمكن كمان يا استاذ احمد انه الاستحقاق الدستوري او الدستور وضع اهتمام كبير جدا فيما يتعلق بقطاعات التعليم والصحه والبحث العلمي، وبالتالي يمكن الموازنه العامه بتيجي دايما في كل عام مالي ان هي تلبي هذا الامر تحديدا. يمكن احنا بنتكلم على انه حوالي تم رصد 95 مليار جنيه و700 مليون لقطاع الصحه، بتتكلم على زياده حوالي 23.4 مليار جنيه عن العام المالي الحالي. التعليم او قطاع التعليم حوالي 46 مليار 700 مليون جنيه، البحث العلمي حوالي 7 مليار و800 مليون جنيه. كمان في حاجه مهمه فيما يتعلق ب حوالي 4 مليار جنيه خاصه بالضرائب، لانه زي ما حضرتك عارف انه في القرارات الاخيره اللي اتخذها الرئيس عبد الفتاح السيسي رفع الحد تيسيرا على المواطنين، بالظبط في رفع الحد الادنى من الاعفاء الضريبي من 8000 لحوالي 15000 جنيه، وتخفيض شرائح ضريبيه زي ضريبه العمل وضريبه الدخل تحديدا يعني. طب خليني اقول لك يا استاذ احمد، يعني الدوله هنا في بعض النقاط لفتت نظري قوي. 7 مليار للبحث العلمي ما كناش بنشوف ده في الموازنات القديمه اعتقد. بالظبط، دي نقطه مهمه جدا، ده رقم كبير يعني. حضرتك عليها لانه يمكن في تحديات بتبقى وليده اللحظه زي التحدي اللي احنا العالم كله بيشهده الان، فكره موضوع ازمه كورونا، ده بيستوجب ان انت تزود مخصصات البحث العلمي علشان تقدر ان انت تواجه هذه الازمه. ويمكن البحث العلمي مش معني فقط بمواجهه الازمات الطارئه او الازمات اللي بتاخد فترات زمنيه طويله، لكن يمكن الدوله المصريه على مدار ال5 سنين اللي فاتوا كان في اهتمام واضح من جانب القياده السياسيه والدوله المصريه فيما يتعلق بتطوير البحث العلمي بحيث انه ينعكس على تحقيق التنميه الاقتصاديه. ويمكن حتى رؤيه مصر للتنميه المستدامه 2030 فيها شق كبير جدا متعلق بتطوير نظم البحث العلمي، وان هي تكون مواكبه للتغيرات والمستجدات اللي بيشهدها العالم بشكل عام وبتشهدها الدوله المصريه على وجه التحديد. يمكن زي ما حضرتك عارف ان البحث العلمي هو قاطره التنميه الاقتصاديه في كل المجالات، ويمكن انه التنميه لما بتكون مبنيه على بحث علمي تقدر ان هي تحقق جدواها الاقتصاديه بمعدلات اسرع من المعدلات حتى الطبيعيه المرسومه او الموضوع عليها. غير البحث العلمي يا استاذ احمد، ابرز البنود اللي لفتت نظر حضرتك؟
يمكن خليني اقول لحضرتك استاذ محمد انه البنود المتعلقه بتحقيق العداله الاجتماعيه خاصه اصحاب المعاشات او فكره الاعفاء الضريبي، يمكن ده بيعكس مدى توجه الدوله ورؤيه الدوله واحساسها بالمواطن والتحديات اللي بتمس المواطن خلال الفتره الحاليه. يمكن كان ده كمان واحد من اهم اليات الاصلاح الاقتصادي، فكره تحقيق ملف العداله الاجتماعيه خلال الفتره الحاليه. يمكن كمان انه الدوله لما جت وضعت هذه الموازنه، ويمكن ده حتى كان نقطه ايجابيه جدا، انه تم استرشاد بسعر الصرف يعني على مدار 3 شهور، ويمكن وضع حد سعر البرميل النفط عند $61. يمكن احنا بنشوف تراجع كبير جدا في اسعار النفط الفتره الحاليه، لكن يمكن دايما انت في الموازنات بتبقى حاطط اقصى تقدير علشان لما يحدث يعني هذه الازمه تنتهي ويحدث مره ثانيه ارتفاع في اسعار النفط ما يعملش عندك جاب كبيره جدا او خلل في ما بين بنود الايرادات وبنود النفقات داخل الموازنه، وبالتالي ده بيزود من نسب العجز الكلي. فده بيوضح انه الدوله في اطار وضعها لموازنه العام المالي الجديد هي وضع استراتيجيه على المدى البعيد، تحسبا لاي تحديات او اي تغيرات في اسعار النفط من الممكن ان هي تنعكس على اسعار السلع او اسعار كافه المواد الانتاجيه. انت هنا بتتكلم على النفط، ما بتتكلمش عنه كسلعه، لكن بتتكلم عنه على انه سلعه وسيطه في انتاج العديد من السلع الاخرى، فبالتالي ده ممكن ياثر عليك تباعا في بنود الانفاق او النفقات والمصروفات. يعني نقدر نقول استاذ احمد لولا وجود الحاله الاقتصاديه الدوليه ووجود كورونا بهذا الشكل كان ممكن يكون في تغير في شكل الموازنه السنه دي؟ طبعا يا فندم، يعني يمكن هي الموازنات يا استاذ محمد بشكل عام بيبقى لها تصور على المدى الزمني المتوسط والطويل، لانه يمكن فكره التحديات او الطوارئ او الازمات بيبقى ليها بند خاص بيها في الموازنه تحسبا لحدوث اي ازمات، فبالتالي دايما الدول بتضع في بنود الايرادات او الاحتياطات الموجهه لهذا الامر مبالغ نقديه اكبر من المعتاد على تحسبا لحدوث اي ازمه لا قدر الله، من الممكن انه ما يحصلش عندك خلل كبير جدا يترتب عنه عجز في الموازنه، وبالتالي ده يبقى في يعني تحدي امام الدوله او امام الحكومات هنا انه محاوله معالجه هذا العجز سواء بقى بالاقتراض او باصدار ادوات الدين العام زي السندات او اذون الخزانه او خلافه. فيمكن دي كان نقطه ايجابيه جدا خاصه على صعيد صناعه السياسه الماليه في الاقتصاد المصري على مدار ال6 سنوات، ويمكن ده شيء ايجابي ناتج عن الاصلاح الاقتصادي، انه انت قدرت ان انت تعزز من مواردك الماليه اللي تقدر من خلالها انك تزود كافه بنود النفقات او المصروفات اللي يمكن في حاجه ماسه دايما انه فيها تغيير وتعديل بما يتواكب مع اي تحديات او اي ازمات سواء موجوده حاليا او من المحتمل لا قدر الله حدوثها. استاذ احمد، يعني يمكن محمد سأل حضرتك على الرؤيه الخارجيه، ولكن بخبرتك بقى للرؤيه الداخليه، ما انا ببص كده كمواطن على الموازنه واضح انها معقوله بالنسبه بقى كم الصرف اللي صرف سواء على فيروس كورونا من دعم 100 مليار، من زياده الدعم بالنسبه للساده الاطباء والفريق الطبي كله، من زياده الدعم بالنسبه للتعليم والصحه. واضح ان هو كده البعد الاقتصادي اللي اتعمل الفتره اللي فاتت فرق في الشكل العام للموازنه. يعني ده سؤال مهم جدا، لانه يمكن يعني اعداد او صناعه الموازنات يا استاذ احمد في المقام الاول بتمس المواطن، وبالتالي لازم في يعني عند تصميم الموازنه او وضع بنود الموازنه الدول او الحكومات بتنظر دايما للمواطن في المقام الاول وتحقيق البعد المجتمعي لهذا الامر، انه يمكن حضرتك لو لاحظت في كافه بنود النفقات هي في المقام الاول يعني مرتبطه بالمواطن. يعني احنا لما بنشجع الصادرات ده بيرتبط حصيله النقد الاجنبي اللي جايه لنا، بيترتب عليه استقرار في سعر الصرف. لما بتشجع الاستثمار بينعكس في توفير مزيد من فرص العمل ومزيد من حجم الانتاج والتشغيل داخل الاقتصاد، فبالتالي هينعكس على المواطن في توفير سلع وفرص عمل وخلافه. فيمكن الموازنه اللي ارتباطها القوي بالمواطن في المقام الاول، فاعتقد دايما الدوله او الحكومه بتكون وضعت كافه المعايير اللي من شانها تحقق فكره التوازن داخل الاقتصاد المصري. يمكن صناعه السياسه الماليه تحديدا استاذ احمد بتبقى انت عندك القدره على انك يعني تغير فيها بما يتفق مع احتياجاتك كدوله، لكن زي ما قلت لحضرتك هو التحدي الاكبر امام اي حكومه او امام اي دوله في اعداد الموازنه هو مصادر ايرادات هذه الموازنه عشان تقدر تواجه او تواكب حجم النفقات المتزايده ده يعني في الوضع الطبيعي. ما بالك بقى في اوقات الازمات لا قدر الله زي ازمه كورونا، يبقى عندك يعني احتياجات مخصصات زياده لقطاع التعليم، لقطاع الصحه، لقطاع البحث العلمي، لزياده توفير السلع الاستراتيجيه وخلافه. فبالتالي لازم حصيله ايراداتك يبقى عندك قدره ان تنوع في ايراداتك علشان تقدر تواكب حجم التغير في النفقات على مدار العام المالي الجديد.